هي دي النوتيلا الاقتصادية أو نوتيلة المية المغلية، مكونات اقتصادية جدا هتعمل لك الأربع برطمانات الحلوين دول ومعاهم الطبق الصغير، وطعمها بيبقى خرافي. بصوا بقى الجمال والحلاوة، بصوا قوام كده من الآخر، من غير كريم شانتيه، من غير شوكولاتة، من غير نشا، من غير بوتاجاز، من غير أي مكونات صعبة، اقتصادية جدا. عملت الأربع برطمانات والطبق الصغير ده ما كملتش ربع من العلبة الأصلية اللي احنا بنشتريها، أو من علبة النوتيلا الأصلية اللي احنا بنشتريها من بره. نبدأ الفيديو بتاعنا على طول ونقول بسم الله. في البداية خالص كوباية من السكر البودر، ممكن تجيبي السكر انتي وتطحنيه في البيت، بلاش تجيبي سكر بودر من بره. معايا كمان كوباية من الحليب البودر، كل الكوبايات نفس الكوباية اللي بعاير بيها. معايا كمان كوباية من السكر المطحون، اي نوع سكر انتي بتحبي طعمه الا النواعم، لان لو انتي استخدمتي بسكوت النواعم طعم بسكوت النواعم هيطغوا عليها. فاحنا حطينا بسكوت، اي نوع بسكوت سادة عليها بسكوت مطحون. وكان عندي هنا شويه كابتشينو صغيرين او نسكافيه صغيرين جدا بطعم البندق، حطيت معلقه صغيره عليهم 5 نقط من او 6 نقط من ريحه البندق. ريحه البندق بتشتريها من اي عطار او بتشتريها من اي سوبر ماركت كبير. قولي لهم بس عايزه ريحه البندق، هيدوك العلبه الصغيره دي وسعرها مش غالي، وهتقعد بقى طول فتره المدارس، عشان ان شاء الله مش هتعملي النوتيلا مره واحده. معايا كمان 3 معالق كبار من الكاكاو الخام. ابداي بقى قلبي كل المكونات الجافه دي كلها مع بعض. يبقى 3 معالق كبار من الكاكاو الخام، ريحه البندق 5 6 نقط كده من ريحه البندق. لو انت عندك كابتشينو بطعم البندق حطي، ما عندكيش خلاص ممكن تستغني عنه. كوبايه من السكر البودر، كوبايه من اللبن البودر، اخر حاجه كوبايه من البسكوت المطحون. تجيبي اي نوع بسكوت ساده. قولي بقى بسم الله وحطي المكونات الحلوه دي كلها في الخلاط. هنحطها كده في الخلاط. ومعايا هنا كوبايه الا ربع من من الميه المغليه. لازم الميه تغلي كويس جدا معاكي، الميه تغلي بقى ولازم تعايريها كوبايه الا ربع بنفس مكونات اللي احنا عايرنا بيها كل المكونات اللي فاتت. وبس كده هنبدأ بقى نضربهم ضربا مبرحا. عايزين النهارده ذكر النهارده هيكون سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لو وصلتي لحد هنا في الفيديو فضلي قولي، باقي تقريبا دقيقة ونص في الفيديو، فضلي قوليهم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ده بقى اغلى مكون عندك وهو الزبدة. هناخد نص كوباية من الزبدة تدوبيها كده على البوتاجاز لحد ما تسيح كده معاكي، ما ينفعش تحطيها سليمة زي ما هي، تدوبيها بس، انا عايزاها مجرد دافية وبس كده. هنفضل برضو نفرمهم كده هو او نضربهم في الخلاط ضرب كويس جدا لحد ما ينعموا معايا. بصوا بقى القوام عامل ازاي، يعني ما كملتش معايا بالظبط 10 دقايق، ده 10 دقايق ده بالكتير قوي. يعني بصي، ولا بقى مواعين ولا عملنا حاجة على البوتاجاز ولا اي حاجة من الكلام ده كله. والله يا جماعة سعرها اقل بكتير من يعني سعر الاربع برطمانات، وطبق صغير ما يكملش اي حاجة. وخلوا في بالكم اسانس البندق او ريحه البندق ده هيقعد معاكي بمشيئه الله طول فتره المدارس. استخدمنا مجرد 4 5 نقط كده ولا 5 6 نقط بالكتير. دي بقى برطمانات عندي ليها غطيان كده اهو. البرطمانات ديت حجمها مش كبير قوي، وسط زي ما انتم شايفين. هبدأ بقى ان انا اصب فيها النوتيلا الخرافية دي. يلا ساكتة ليه؟ افضلي قولي طول الفيديو سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بصوا هي اول ما بتعمليها بتبقى سايلة كده، شايفين سايلة جدا، يعني تحسوا ان هي مش نوتيلا. لكن اصبري بس عليها كده اهو، هي 10 دقايق تبرد. انا بصراحة صبرت عليها اكتر من حوالي نص ساعة كده، حطيتها في التلاجة لحد ما بردت تماما. سبتها كده الاول تبرد وبعد كده غطيتها وبعد كده حطيتها في التلاجة وطلعتها لكم بقى تاني عشان تشوفوا القوام. بصوا بقى ده بعد نص ساعة في التلاجة، بصوا عاملة ازاي، خرافية. لازم تجربيها وتقولي لي رأيك في التعليقات. لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك، والأهم لايك ذكر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.